أهلا بكم معنا ومرحبا في حلقة جديدة من برنامجكم سباق القمة. لقاء النهاردة بين فنين، فن النغم الجميل وفن الكلمة التي تخرج من أفواه المعلقين الجبابرة. وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، ما لقيت فرحان في الدنيا قد الفرحان بنجاحه. ناجح يرفع ايده هي. ما اسم التاجر الذي يبيع القماش المصنوع من الحرير؟ ودي معكوسة عندكم على 4 جزء تاني رأسي. معكوسة قزاز اللي هو جايه من كلمه دوت الأز، يعني يبقى قزاز. قزاز. برافو يا هاب. تمام يا بيبو يا جامد. خلي بالك اصل انت بتضربها كده. أيوة. وانا لو مكانك هضربها كده. أيوة. برضه انا بقى جاهز ليك يا ليلى النهارده، وكان الحكام عاملين بعثه في اسبانيا واتمرنا على الحاجات دي. حرام عليك. بيطبطب على الحصان الكابتن. 5 ثواني. 9 ثواني. 12 ثانية. برافو يا كابتن. هنبدأ بقى بالبوكس مع دكتور شريف. فكرة يا كابتن مدحت، أنا في كلية بلعب بيانو وقانون، فصوابعي تكنيكها كويس جدا. أول مرة أجرب دراعي بقى. تحكوش ليه؟ هو عموما ده حمل لغاية 120، فإن شاء الله تكسب. أرجو الله باحترامي يعني بطل العالم في مصارعة المحترفين. هو ركب. يلا يا كابتن، يلا يا كابتن، يلا بقى الحصان يوقعوا كده عشان عشان نكسب احنا. يلا يا كابتن. حلو. أحمد ساري، جيت من الأولمبي للزمالك بكام؟ طب عشان ما حدش يحسد بس. 85,000. 85,000. ما خدش حاجه. اللي انا بهواه وبدوب في هواه، قلبك شباك كده مفتوح لي، كده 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 مفتوح لي. في العادة احنا ما بنطولش جنب الكمبيوتر لانه بيزعل جدا لما بنطول، وبنتحرك بسرعة جدا عشان نلحق كل غرف القصة. هولع لحضرتك الكمبيوتر، من حقك ان انت تدوس على 3 ارقام عشوائية. هيظهر الحجرات اللي حضرتك هتخشها النهاردة، بس فيهم غرفة الذكريات دي بالامر. انما تحب تخش اوضة معينة بمزاجك ولا تحب كله بامر الكمبيوتر؟ مش هقول لك عاوز اخش اوضه ايه. جهارية. بقول يمكن دي فرصة. غطي نفسك يعني، لاني هضربك يعني. اغطي نفسي؟ هنا. طيب اوكي. يك. واحد يك اهو. وادي الجهار. لا تسحب من هنا. ما لا واضح ان انت. لا مش لعبتي ان، بس برضه يعني غالبا هكسب. ترجع على فكره. ما يجراش حاجه. لا انت لازم تيجي هنا. انا هادي. طيب خلاص بقى. السؤال الاول من نصيب الاعلانات. اللعبه الرياضيه الاولمبيه الوحيده التي لها اتحادان رياضيان هي قدام حضراتكم: الهوكي، الملاكمه، الجودو. الهوكي. برافو عليك يا سلوى، اجابه صحيحه. انت بتضرب في الصواني بتلبس. ليه حضرتك بتستعمل مثل هذه الالفاظ الغريبه على اللغه العربيه؟ السكرانس انت فهمتها؟ لا. ما فهمتهاش؟ لا. ما تعرفش يعني ايه سكرانس؟ لا ما اعرفش. ده انت لازم تتحاكم. عموما نغير مكاننا بعدين. طب فهمها لي ما حضرتك. بتشربش حاجه سكرانس من عند الراجل بتاع العصير؟ لا بقول له اديني كوكتيل. انت بتاع كوكتيل بقى. انا بتاع كوكتيل. لا انا بقول له هات سكرانس بقى. ما هي المدينه الوحيده في العالم التي تقع في قارتين؟ اسطنبول. اسطنبول. برافو عليك يا خالد. اسيا واوروبا. وعليكم السلام. مين ده؟ لا ثواني بس احنا غاويين. قصه يعني من اياهم. لا ثانيه واحده. ثانيه واحده. مين انت يعني؟ رابطة مشجعي الاهلي اللي يعادي الاهلي. عادي. يعني ايه؟ يعني ايه؟ ده كابتن مدحت. هو ده اللي بيعادي الاهلي. كابتن مدحت. بس يا تعجبكم جمهور الاهلي يا كابتن مدحت؟ لا انا بس عايز اقول حاجه يا استاذ عبد اللطيف، السكه دي ما بحبهاش على الشاشه. كابتن مدحت. ثانيه بس. خلاص انا فاهم الليله كلها يا ابني، انا ظابط.
يا استاذ عبد اللطيف السكه دي مش معايا، ما بحبهاش على الشاشه، ما تزعلش مني يا استاذ عبد اللطيف. بلوشه بالسمنه لا اكثر ولا اقل. ها المصطلحات دي جميله يا كابتن. تلوش تليس تدهن كل ده ماشي. على فكره ما فيهاش تفكير، دي بخت. اوكي بقى 5 5. قلنا المعلم الاول للسيده ام كلثوم 5 الفريد هيتشكوك. بعيده قوي طبعا. طب كانت كام؟ ها ماشي. ده الكمبيوتر. الكمبيوتر هو اللي بيضحك طبعا. ها كمان تاني كفايه كده. بعد هذه الفقرة الفنية تعالوا نتابع اللقاء الرياضي بين المدرسين والأوائل والناس اللي بيدونا العلم الجميل، وبين المطربات اللي بنسمع منهم أحلى الأصوات. يا ترى العلم ولا الموهبة الفنية؟ المطربات شيرين وجدي وعزة بلبع، وشيرين قدام خالص اهي، والدكاترة دكتور نعيم وشيرين وجدي. شيرين وجدي برافو يا شيرين. تقولي ايه يا شيرين؟ بايلك خالص يعني. كابتن حسام حسن، اهلا يا كابتن. ازيك يا كابتن حسام؟ انا في الحقيقه ابراهيم مش حسام. انت ابراهيم؟ مين ابراهيم؟ ابراهيم حسن توأم حسام. توأم حسام؟ الله. حسام؟ اهلا يا حسام. الله مش معقول. يعني انت ابراهيم وانت حسام. الله ابراهيم انت بتلعب في الفرقه برضو؟ لا فريق 21. فريق 21. بلعب. بتلعب راس حربه برضو؟ لا باك يمين وباك شمال. الله. ومرشح الفريق الاول؟ ان شاء الله. انا تصوري لو لعبتوا انتوا الاثنين في فرقه واحده مش هنعرف مين فيكم الباك ومين الفرود. ها؟ طب قرب كده حسام شويه. ده بيحصل يعني ممكن يروح النادي الاهلي يلعب مكانك؟ ممكن يعني لو كان حتى لو هو متأيد في افريقيا السنه دي كنت ممكن العب باسمه بسبب الطرد اللي انا طلعته ده. توصل له مره تانية مانجا يرجع لشهاب. موسى يدان خد وعدل وشه ويسلم لعبد الله. عبد الله هيدي لمين؟ ادى تمريره ولكن ما حدش تابع معاها توصل لعبد المنصف. تسلم يا حبيبي. تمام. ايه دي حاجه غريبه خالص يا واد، ما ينفعش كده يا واد، ده الكلام ده في البلد مش في الاستوديو في بلاد الناس. عين النبي يا عين النبي يا خدود الحليوة أحبابي يا أحبابي يا رموش الحليوة عين النبي يا عين النبي. طب يا ويكا. ويا ويكا يعني انت ما لعبتش يا ويكا دي وانت صغير قوي؟ لا والله. انت كنت ساكن فين؟ انا في مصر الجديده. ده انت يا ويكا فعلا. شارك معانا في مسابقه كاس الامم الافريقيه 2002. 8000 جنيه مجموع جوائزنا اللي بنقدمها لكم كل اسبوع. عايزين تشتركوا؟ اتصلوا برقم 0900 92 95 وجاوبوا على سؤالنا، هتكسبوا جوائز كتير. الجائزه الاولى 5000 جنيه، الجائزه الثانيه 2000 جنيه، اما الجائزه الثالثه ف1000 جنيه. وفي نهايه كل اسبوع هنعلن اسماء كل الفائزين. الصينيين وشطارتهم بيعلموا الكلاب اليوجا كمان. يلا اهي قدامك اهي. بص الجمال بقى. يعني اولا شوف النظافه بتاعت المكان، وادي الكلاب اهي، وهي طبعا دي بنت بتلعب يوجا وبتحاول تعلم الكلب كمان يلعب يوجا. يا جمال الكلب. كلب جميل برضه يا كابتن. قوي قوي شبه سو. اي حد بيبتدي الاول يهمل البرام ده. لا، البرام ده قبل ما تبتدي لازم تلوطه بشويه سمنه. تلوطه بشويه سمنه. انا بعملها حقيقه بالزبده، لكن برضو السمنه دي سمنه بلدي. انا خدت شويه سمنه زي كده، بعمل ايه؟ بحطها كده وادهنها. خد بالك يا ابو سمير. طبعا ما عندناش هنا الكريم، مش هيجي هنا ده اكيد. بعمل كده يا جماعه، بدهنها كده وباجي على الجناب كده. واخد بالك؟ شوف احمد، عشان المدام عندك تبقى عارفه برضو الكلام ده. بنو على الجناب ماشي، وعلى الجناب والكلام ده كله، بحيث يبقى انا ايه، لوطت الموضوع بشويه سمنه. الله الله عليك يا صلاح. الله الله، يخرب عقلك يا راجل، يخرب عقلك يا مجرم، يخرب عقلك يا مدحت.